ها سيدي. هذا منين هذا؟ شلونك تاج راسي؟ ان شاء الله بخير. الو. هسه جاي اسلم عليك، شلونك حبيبي؟ ان شاء الله بخير. هلا وحبيبي. سيادة المقدم احنا نحبكم ونريد خاطركم. ليش سديت الخط بوجهي وانا احبك؟ تحبني؟ ايه. اعرفك، تعرفني، صيح، شلون تحكي وياي بهالطريقة هاي؟ وياك الاعلامي عمار الشامي، شو اخبارك حبيبي؟ ان شاء الله بخير. حياك الله اخويا، مرحبا. فدوى عمرك تاج راسي. احنا سالنا الولد قلنا له من يوقف لك؟ قال لي عندي صديقي سيادة المقدم يوقف. طبعا احنا استغربنا العلاقة تربط المقدم ويا الجنود مالته. بالله الكريم ما ادري، مو شفت الطريقة انا يعني استغربت من عندها. مو احنا لازم ننرفزك، احنا لازم شلون لازم ننرفزك. حبيبي حبيبي استاذ. سيادة المقدم اريد توصل رسالة، هاي علاقتك ويا الجندي مالتك بين انت وقفت له. بعض خدمته، هذا مو جندي مالته، اخويا هذا. فدوى عمرك بعض الضباط يحس بتعالي ويظل يعني ما يحترم بين الناس الجنود الموجودين والهاي. لا بالعكس بالعكس، شلون هو سند الضابط الجندي. والله ربي يوفقكم وشكرا لك حبيبي وشكرا على غيرتك. الله يحفظك حبيبي. الله يسلمك فدوى عمرك حبيبي كل هلا.